السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، اليوم الخميس جيت ندير لكم واحد الجولة في السوق أزغنغن. كيف ما كتشوفوا اليوم الجو غائم، منظر يا سلام. هانتوما كما كتشوفوا هنايا مدينة الناظور، هنايا السوق أزغنغن. هنايا الشارع هنا كيكون فيه السيارات المستعملة للبيع، وكاين هنايا السوق أسبوعي كيف ما كتشوفوا، ومن الفوق كاينه الجوطيه. هانتوما اخوتي هذا هو أزغنغن. المهم الاخوان يلا نمشيو ندخلوا للسوق نشوفوا اشنو فيه، اشنو كيتباع فيه. يلا جيت دابا الساعة دابا 12، دابا نمشيو ندخلوا للسوق نشوفوا اشنو فيه. يلا هانتوما الاخوان هذا هو السوق كيف ما كتشوفوا، هادو موالين الخضرة هنايا والجزاره وموالين الزيتون المهم كلشي، موالين التمر، موالين اللوز، اي حاجة بغيتيها كاينه هنايا. هنا جوطيه من الفوق، ولكن الجوطيه خاوية. هذا السوق هذا هنا فين كاين موالين الخضرة، وكاين شي ماشي مطاعم، واحد جوج ديال المطاعم. المهم غادي نديرو تما شي دوره وتشوفوا كلشي ان شاء الله. هانتوما هي جوطيه، جوطيه كيف ما كتشوفوا خاوية، ما كاين لا بيع لا شراء. المهم انا كنت جيت لهاد الجوطيه هادي باش المهم ناخذ شي حويجات، ساعة داكشي اللي بغيت ما لقيتوش هنايا. اذا اش غادي ندير؟ غادي نمشي حتى لواحد الجوطيه اخرى ديال عريض. ها هي غادي نشارك معكم الفيديو ديالو حتى هو. ديك الجوطيه احسن من هادي وعامره بزاف. المهم فيها زعما فيها ما يدار، فيها الكسوة، فيها بزاف ديال الحوايج. غادي نمشيو نجيبو تما شي حويجات ونمشيو بحالاتنا. هانتوما اخوتي هادي هي الجوطيه خاوية، نتوما كيف ما كتشوفوا جوطيه خاوية، هانتوما كلشي خاوي، مكاينش. كاين هنا غير شي خرده، داكشي اللي ما بغاوش الناس، هادشي ترمي في الطر والزبل ما كاينش اللي يديه. هانتوما قضية فيها العجاج اليوم. هانتوما كاين هنا غير شوية ديال الكسوة ديال البال. نمشيو نديرو شي دوره عند موالين الخضرة ونمشيو بحالتنا العريض. المهم اخوتي اللي بغى يدير لنا شي لايك يدير، اللي ما بغاش راحتو هذاك. هانتوما اخوتي هادو موالين الكسوة دايرين كسوه، وغادي نمشيو نديرو شي دوره عند موالين الخضرة والجزاره و تما شي مطاعم. المهم يلا 20 دورو الغلاب ديال البيبان، الغلاب ديال البيبان 20 دورو، الغلاب ديال البيبان 20 دورو. ها 16 دورو خويا، 16 باش 16 فوق. 3700. شحال طوماطيش هما؟ شو معليش ماشي مشكل. هنايا الاخوان ساليت السوق صافي، درت تما الدورة وتقديت داكشي اللي خاصني ديال الخضرة، وجيت هنايا لعريض كيف ما كتشوفوا ديك السويقه ديال عريض. هي صغيرة شي شوية ولكن فيها ما يدار، كاينه جوطيه بزاف، كاين البال، اي حاجة بغيتيها، شي جاكيطه ديال هاد البرد، شي سبرديله، شي مهم الكسوة ديال النساء، اي حاجة بغيتيها في هاد الجوطيه كاينه. اللي قال لك عقلك غتلقاه هنايا، شي حاجة ديال البال طبيعة الحال، كسوه ديال الدراري الصغار، كسوه ديال الكبار، المهم اي حاجة كاين. المهم كاين بزاف ما يدار. هانتوما كيف ما كتشوفوا درت لكم واحد الجولة في هذا المحل كامل، في هاد الجوطيه كاملة، دايرة بحال شي قصريه صغيرة. هانتوما هادشي كامل البال. يلا خوتي تحياتي اليكم، نخليكم مع الفيديو مع الجوطيه كيف ما كتشوفوا. اللي بغى شي حاجة، شي استفسار ولا شي حاجة في هاد الجوطيه هادي يكتبها لي في التعاليق، راه كنجاوب كلشي. هانتوما هذا عندو جميع المهم الحوايج ديال برا، ديال الجوطيه ديال برا ديال اسبانيا كيف ما كتشوفوا، كلشي رخيص الصراحة، كلشي رخيص. تدي حنا حاجة 100 درهم، 150 درهم، 20 درهم، 10 دراهم، المهم اللي عندك تشري.